إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من ذا سيأويني؟ سوى رب غفور واسع للحق يهديني. أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني، وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الشأن وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أيت ما يسمى سلام ربي فلون أزؤل في اللون غسلين نساول في الجنت وفلاس نكمل تجمع تدخل فلاس نكمل ميكس تبارك وتعالى. نفرقيس اللي غليك شمس الجنت اللي غليك شم وفقان ربي الجنت ولا نبدو نقولو اللي غاسير زعما الباب يميقورن ديال ذكران النور لا سيت نور زوم الباب شكون يسوى غير العين اللي سير هو اللي بدلت لقيت بزاف الحاجات منها حتى القمن توضا لغيت اللي جاء ادم عليه السلام 70 ذراعا مش كديسيلان 70 يغيل الناس. المهم تاضو الداس كله كرا القوه ذكران لا في الجمال لا في هذا ذكران السرعه غير كله لا تكسبوا في جامعه كودان اشكون جنت وتسوى الدونيت على حساب زركا مش كاين كيف كربي غير الجنت مش كراكيس السكات يعني لا بدا كيف كربيات السرعه باهي يقول كيف حتى القوه غير البدن كيف كله لي مرة. المهم اسك الشمس كيستقبل النور وكان لا تجهدوا فكان إن كيزد ربي الناس غوان على اللي غير تجد النوران الناس كي ربي الناس وهون كان خدام من كذكيس كيصوف ربي سبحانه وتعالى. هذاك الملكنك كنا تستكتم الجنت راسي مالا ايدان غانا في النغ وانا يجانيدا في الصف لا ست مغيانة تلك ورد إركان الدونيت جزران الدونيت الغين وكان ريكس نا كان ريكس وفقان سجنت بعدا لا يضرنس ولا شوفات الناس ولا غير كل راه يتقني يمين ساكودان تسبيح ربي تكون كريزرا اريت ارسي تعجب سبحان الله سبحان الله غير كل جاونس وكان التنفس غير تسبيح ربي يعني لدرجة أن كريزرا له سبحان الله سبحان الله وكان التنفس تجاك تسبيح ربي وكان الجنت راسي مالا
لكن سنة ستين ما كل حدان يعني غير اللي كله ذي حدان لحد النص يعني وش حدا كانوا واش كتستافوك يعني 150 تقريبا مليون كيلومتر 150 مليون كيلومتر اللي لا نستافوكت ونسكن تقريبا قدرنا العلماء شكون فغيك اللي في ساول به في الشجر اللي هنا كانت الشجر اللي دار سيلان غير ياس من الشجر اللي دار كيلان غير الجنس غير الملكنك هاري الزيكي زويس نغا كيطار المسافة 100 عام 100 عام غير غالظل ماشي الظل زعما سكلو اشكون وصل له سكلو غالجنت اشكون النور وريد طفى سكلو النور راه يسكر الظل زود ولي الضوء اشكون العرش الرحمن يسفوني اي كان النور غير كان يسكر الظل زعما غير اللي قلني الوراق الشجر غير اللي يحدان زعما يا غير تزال ويس ستيزلان ولا ستيكمل غير اسكيلو الشجر زعما ولا ستيكمل غو سكواس غير يا الشجر اللي دار كيلان غالملكين غالجن ولا ستيكمل ويس غير تزال غو سكيلون غو مالون اسكواس يغنو كني الحساب يويس اي سالي 60 كيلومتر في الساعه يعني 60 كيلومتر في الساعه تكون تنتجا سرعه نوريه وتلقى سرعه ضوئيه يمكن الزمان هنا الدونيت يعني اي سالي 60 كيلومتر في الساعه يعني 24 ساعه ركيسيوس 1400 كيلومتر يعني 24 ساعه يختلوا 365 يوم راه داخل في 500 ألف سنه وسكواس يختنوت في 100 عام راه داخل في 50 مليون وسكواس 50 مليون وسكواس يعني المسافة اللي يتزل ويس غضلنك يعني غير تشجر لين تغرس تخياتني سبحان الله والحمد لله سبحان الله وبحمده تغرس النية غين يعني يغنقيس نكني لزنت دوكان هاتي لا مدى الملايين الشجرات غينا بديتيني سبحان الله سبحان الله يعني الحجم الدونيس كله الحجم الدونيس وذاك يسلانت كرت الشجرات راه عمونت الدونيس على حسب 150 مليون يعني سنة غيكا 150 مليون يعني كل قارة ركيسي لي الشجر تذكرها يعني الدونيت ركيسي لي كرت الشجر يعني الدونيت ورتقال المقياس الجنس الدونيت ورتقال المقياس الجنس ونظر السرس نوت المثل الجنس تكون تلقى غير يميك الدونيت كله تلقى يميك غير الملك نيان المخلوق اللي متلقى الجنس تينس ايدا نيك غير الجنس ونظر تنقيس الدونيت تكون كيسي سوا تا تيقرت سوا تيقيسي سوا ما كان اي السن بنادم ما في التمر غير الجنس إذا سي توجد من كان فينا ربي سبحانه وتعالى يعني الناس النبي تسبيحة وكل تهليلة يعني الحسنات سي تسبيحة سبحان الله والحمد لله سي تغرس ربي يتشجر غالجنس فالفضل الذكر إلا باهرة يطف باهرتي قديك ربي ولا القراءة الحفاظ القرآن اسكو تحت النساء والفلاس النبي صلى الله عليه وسلم إنا ياك ونا يحفظ يات الآية غير كتاب من ربي غير يات الآية قال الحال هن يوف خير من 100 ركعة 100 ركعة يعني يحكي يحفظ وفقان يات الآية غير كتاب من ربي هن توفاس غير الظل 100 وسقامو دي غاني تعلمت يا الباب نكرا العلم يمين نكرا العلم تعلمت يوف 1000 نسقامو تعلمت دنيا يتعلم أفقان زود المعلمين زود الأساتذة زود كرا يسلمدن يقماس وين تاوين كرا يعني ما يقوت غلو جور
يوتير كان كاين اللي سمتيني الصدقه لا تصدقتي هو هذا من المديور يستهنس غير كان اتملتي كران نوفقان كرام المصلحه سيرتو العلم غير الكتاب من ربي غاسك هي السمليت اشكون كيسيتي لي كي لاجر محدو وانا ارتي اقرا يحفظتي عارف لاسيس كان غاس ست ظلان غاس المالا الدار السلمه ديويا لو كان كيار بدات تاوت كيس لاجر ما حد صورنا ريت انتشر كاين في فولكي العلم ولا ما يفولكين زوج حنا تشجر تزيد كان تكا ما حدات زيكيز انت كيار حتى العلمي كاع كان سول دوكار غانا في فولكا فاه تاوين مدنا السقرانين مدنا تاوين لو زوري كوت نخصات هاد السن غيكا هكا وريك الحال تيغراد ولا غيكا ولا غيكا وكان لنا غير هاك من بعدا وفكان سلجنت دوك اللي يزري خلستنين العلماء دوك اللي يزري السرطان يكون يزري في مدن واللي يصد فارنين واللي يسكن المهم يفوز رايك اسم سلجنت هاكودان وكان اشكو انتي كنا نسكن الحسنات الحسنات دور بدا كانت انت في غلجنت كانت ربي يرزق كلشي غلجنت يسكن الحسنات راك كانت يولين افول كي كيف ربي راك تزيد من النور يعني العدد الحسنات اللي دارك لانكي ايجا المقياس من النور اللي دارك لان مقياس النور اللي دارك لانكي المهم مثلا كي الا دارك غنور منك مثلا 50 هو اللي كيوتين الا درت 51 هو اللي فلوس جا فلك وكوارنك يعني النور اللي كيف ربي فول كيف هو يوتيك غير يات الحسنه ولكن النور النص يوتيك كي يرتناي انت وراه كيتناي شكون النور اللي غدا غير لا يقود فلك كان دخكي شكون كتجار اللي دارك الا غير المسافه يعني يات المسافه باه يقول راك تجي تبين زوند ولا زوند يعني تري اللي ساكن الجنت انه انت تقدى ولكن يا اشكو خليني نسمو قلت لبو هذا نباري قلتنا تزامي كراك تجي تبين زوند يعني تري غيا المكان يعني إنك جارك يظهر لك في آخر الأفق يعني غمان نياتو ينبهر راك تبين نورا راك تينا نغوال قاد جارلك اللي كيديوالان هاد جارنك اللي كيديوالان يغرات تلكمت تقريبا كلي سينا يخصك لوقسي كوتن باش تتلكمت ولكن غير يصير قيس الحديث إن النبي صلى الله عليه وسلم إن أهل الجنة لا يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما ترون الكوكب الغابر في الأفق لتفاضل بينهم كظهور اللي تبين النجم تظن نزل اللي اشكون كلي غير دوار نسمو نقول يتري تظن نزل ولكن هاكودا هذاك اللي تبين اشكون تفاضل النور نوض يوتي ونوى وكان هذاك اللي تبين وكان ربي سكت تفاضلا غير يحكيوتي ست الحسنات الفضل باه يقولن غير سو كان كيرتنيت دائما تجال لله نغل قدامني اللي كيوتي نسيت الحسنه إما يغنوش كان زر لاشجار الدونيت قلت له زر كيسيلان يلي داك كيس كراتريت كان زر كني غير يتشجر هناك المسافة زمان كتلقى ما تلقى يزور الناس كانوا الذهب أصغر الناس كانوا الذهب الأوراق الناس كانت الألماس كانت غير كازين الفواكه الناس ولي زرنا المطنتي صيف استوقت نسنت إلي قيسنت 7 المذاقات 700 مذاق يختار زمت كراتريت انت تدفع كي تكويز ما كي نهائي راك تنورزم انت تكايونس يختك تمضيت تفكك يا العدد الاذواق من 7 الى 700 ذوق يا الذوق قنس يا الذوق تميمتا
يوف كله غادي تزريت غدوني كله الفرح، لا السروه، لا استمغرا، لا استيقمي، لا الفلوس، لا كله جائي، كله جمعت الفرحان الا غير غيات تقميم غيات العضاء غيات الفاكهه اللي كيف ربي. وكان كلا تريت يلاقيس المهم ما لا عين رأت ولا خطر على بال بشر. تاني عام اللي قيس لان اغود تمن السولان وتسواد وين الدنيا وتقصوا ولا قربا وكان كني تقول انا اختميم تاني ميم العسل، ولكن غير لنا كيفضل ربي سوال الناس كون وصل قيس لا الدول وصل قيس لا تماضون وصل قيس لا والو تميمت ذكرى الى الخطر من بنادم ارجت لي اختمنت إلي نتقيستي راه مياضنين من غير اختي ذكرت نتربي ذكرت نتكرا يعني يعني النوع بنادم يعني اللي وصلنين إلا قيس الأبرار عينا يشربوا لا تبعدا تيران بعدا قيس إلا قيس سلسبيل للكوثر ماشي تيران المشروبات، سلسبيل الكوثر زنجبيل تسنيم كافور تسنيم عينا يشرب بها المقربون إلين العين قيس غد فيها تسنيم، فيها من تسنيم إما الأبرار وين السن تسنيم نيسو يونس الله أعلم ما تقرب بس السن. عينا فيها كافورة عينا فيها سلسبيلة ونقولوا ربي السنتيرة من ودان غلا نتغدوني يعني كانت تيسي المشروبات يفضل دا ربي يستأمد يعني الأبرار والمتقين والمنعمين إلى آخرها المقربون بزاف انت كان الصوان تسنيم. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعني وخور كيسا كان يعني أكل الجنس ولا موقع قوس يعني الموقع القوس اللي سنكاتنا نقول اللي نبلا الخشبان كيسي لنا نص مترو إنك ولا موضع قوس في الجنة خير من الدنيا وما فيها، إن ذا ولا موقع قدمك في الجنة خير من الدنيا وما فيها، يعني غير اللي غنتسرس أدار منك غير الجنة يا لطران يوف كله الدنيا ولا ما كيس إلا وما من كذا وكان كله غير كاز غير ميكن الصفات اللي غيفك جيس تجس ما داغ جيس يحضر ربي مهما إنك ربي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على بال بشر. اسكو غير نكني واخا غير الا كيس غيكا وردد غير العقل نقول تزال ثلاثه تفكير انا نفكر ما كيسي كاع كان في خص بنادم اللي يقول مجهولات الناس اي تنافس اي لكم الجنس ان شاء الله تعالى. اسكو ناك النور ديال بعدا قبل الصراط هي تكتسبت النور راك كل الزان يعني القراد مني كاكل كاع النور الحسنات راك تصرف في النور الوقت اللي تويتو قلت الحسنات راك كل التانيين مدنا اسكو شكيت النور هاكو داني الحسن فني كان في النور انت راك كيزري الشغلان كله. إن غاية الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى يوم القيامة بأسعد الناس في الدنيا، أسعد الناس في الدنيا اللي دار لا بأس يزري كيس النشاط يفرح كيس وهو من أصحاب النار وهو من أصحاب النار ويغمس غمسة في النار ويسحب ارتيس قصر ربي ارتيتيني سجود زريتي مي كان الخير غدوني كان الخير غدوني كان نشاط الناس هو يا ربي زوج صغيرون يا ود يا نياض من اتعس خلق الله في الدنيا افقرهم واضعافهم اللي داز في الشده والمحنه يتكرف سكيس يجوع كيس يتكرف سكيس ورقيتي بحوالو يا سيد ربي يسخنتين غلجنت يعني غمسة في يسخنتين كيس يغمس نيات الغمسة غالجنتي بغيتي ديال الناس غدوني زوجي الزريت كانت تما الناس وهو يا ربي الناس اللي غدا كيس غير الخير اللي غدا كيس غير الفلوس يعني غير السن بنان
إمي كان غير جنس تستوياس كله تمران الدنيا غواني مي كان جهنم ثانية جهنم تستوياس كله الخيرات اللي إزراق الدنيا هكذا كانت إنك إن ربي النبي صلى الله عليه وسلم على الحديث يا يوم القراو كله آخر واحد ولكل قران دير الدفو جهنم أي دوس الجنس يعني آخر واحد خلق الله دير الدفو جهنم يكشم سلجنس باسكو في الاخر كل كشم مدن ولكن كل زرن العذاب نتندغين انك غالي كل قران دير يكشم سلجنس الناس ربي زايده تكشم سلجنس الدواري منس يفتن تعمر يا دينا ربي هانا ربي الجن تعمر الناس دارت سنة والزايدة عبدينو سلجنس يدو دا يا فتن تعمر يا دا الناس ربي كرطول الناس ربي نتعمر الناس ربي اي اسم قنيو يصريت يسلطروس يغاك فكير الملك نيا الملك غدونيس يعني دولة زوج خدنيت المغرب نخدنيت الجزائر نخدنيت ليبيا نخدنيت تمازيرت نيا الملك غدونيس ونسكن اللي غاك تفكير الناس نيت أرض يا رب الناس وزيد فلك مثلها يعني رزاك فكير زوج غي كان ثلاثة المرات يا ربي خمسة المرات الناس خمسة المرات الناس فكي غاك زود نتا خمسة المرات يعني خمسة ديال الدول الناس زايد غاك مراوت زود ختين يعني وقارن جونيت الكاس اللي يتمازيرت زايدات خمسة يتست مراوت يعني 500 دولة اللي كاين اللي زعما غير المغرب ونسكن هذا سيفكا اخر واحد اللي يفوق في جهنم يكسم سلنس الناس ولك فيها ما تشتهي نفسك وما تلتد لها عينك والى اخره الناس الا قيس كرا قيس ترى نفسك ولا تطنك ولا كل شيء أن ربي إيجا كريم إيجا حنين إيجا غفور إيجا رحيم اسمه كله ورحمته ربك وسعت كل شيء سنات تجينا تنمي ربي غدعوة الناس ربي ارحمني يغسني غير ربي ارحمي عند سمان تقيس كل شيء يعني زوار اللهم لك الحمد الحمد لله رب العالمين تشكرت كله نيت ربي ارحمني ربي ارحمي تسمون كله جميع تشكرت الحمد تسمون كله غير رحميا جميع الحاجات اللي رزقك بك ربي منها الجنس منها المال الصحة كل شيء اللي غير رحمتي الرحمة ربي تلقى ان شاء الله امس كلمة كنت دعوة نترجم سين تعرب الحيت باش تفهم ماني كي قواوال ماني كي قواوال كوريتيني بنادم كيوليون بعض المرات زون كان الرحمة الاستغفار نحاول نترجم الحيت باش تبنى ما خنتي استعرب تيتسن ما سيتيني كل نتقيس كان الحوايج كيس نتغير في ميكا تجانت العكس ان شاء الله اسكو ناك هنا في فولكي الخيرات تسكر بنا مع الدنيا لا وني النور اللي يمون زغالي غالجنت راه سيمال ايدان سال ستينها هاكر الله شجره غير ستين سنه كانت الله شجره اللي خدمت كيت غير البلاصه المكان الفلانيه تخلص فويلي تسكت فويلي ستينها القصر اللي كاين لاقي سكرات ريتهم وكاينها الناس سنت القصر زوين راه ستيني زريت تمغارت اللي مسكينه اللي تعزقت غاكو اللي تسكت انت فات بعض المرات كان الحاجات كاع ورت كاع والو راه ستيني سنت القصر المايكا يتمغار الذي تقود هو راك بدات تسبو وكان كيسميك تفلاس تجارتنك راك بدات راك تصغير ولكن وجه تخصص الخاطر مثلا ربي فيك كيس خطا راك تاني ما جا كريضني فول كاين كيتيني خطا كراني غير العائله كاين كرانيان عارف لا كيتعدى عارف لا كيساوال ولكن وجه سترو ثوال عرفت بدات تحترم تبدا تقاد نخكران غير الوالدين نخكرا لك بديت تسب ولكن بدا السكات بدا تكات على السكات نخكرا غير العائله نخكرا ومدكن المهم افكان انت فاش كل كرا تسكات يفول كي تصغين نخكرا يعني كاين اللي كتزيد غدوار مسكين يسيطر في الشيطان اسكو حتى ديك الصبح بدا في الناس نساو الله يجازيكم بخير ايتو دوار هذا لوني تالي كرا ورقاز نخكرا تمغارت إيجا بدا معزل واحد مثلا
مسكين الشيطان يسيطر في الناس، وكان عريس كلا فعل بس كله ينوح يدمد، وكان وراه تيرين مدنا غي كان ارتيني فلان وري عندنا فلان ورتعدلو هان مسكينه ما سيختن ولا هو انا دوري عدن هانيس فلاس يسيطر ابليس باش هاد التنظيم كوني ادي تسمى تما مقراتون انت ريس كان تغرسين باش كله تما يعني الشيطان الديس كان غي كان باش تكوني سنكيري سوتو كلا العمل الخير يعني ما يا ادي تصالح متجيم ديال عادي تاجيم ديال سكراينيرا يا ادس في امتساع هاتي نور تقرب هادي صورة تزيم فكات تساعد سيرتو فما تتران سي ميكن الخاطر دي ميكن غيكاي اشكو الشيطان افلاس يسيطران هان غيكا دي خصها تتفهم هان نور بنادم هان كاين بنادم غيجي الدنيا ولا غيسكر العيب ورقيسي العيب ولكن ابليس هاتي زاسي سكان غيكان يعني خصك هي راه يسني تعامل بنادم سواء قالت روان كل قام دوكني ولا قالت جارنك ولا غير يسكر العيب تسنتي ماني ديت العيب انا نور يصاد كي تشكي سكرت الشياطين كيتيلين قرات سنيا يغدرك ويصدر سلطة وكان ارتيني تزنتا كانت تلقى انا فاوني غير الجنت هان قصت الظام اي اللي تكرزم غدوني اي اللي تسكر غدوني تنوك هاني تمغي غير غير الجنت الله يجازيكم بخير هان ترام كله الجنت هانو نيسلك من ربي الخمسينات الثمانينات مثلا 70 80 التسعينات هن الحسنات الناس ارتضاعف الناس باش هذا يمسح ربي اي اللي كل زرين يعني هو بنادم ديال كمن 70 عام 80 عام اريد تظلى اريد تزوم اريد كري اين مزار الصدقات الناس اريد تسامح دماد هاني يضمن جايون في الجنة ان شاء الله اكيد تاني يوميا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله اؤمن بالله ربا وبالنبي محمد رسوله وبالاسلام دينا يا من صب جميع الكتب الانبياء ستلتني غلق البنس هن يرى الجنة بحول الله تعالى اي كي من يسل ربي اذا انت خلق كل شيء داروا ويلي بديسك العيب غمد يتسامح ديالس دا دوري سوالف ماد داروا دوري تاكري مدنا تسيمين بدا يتصلحوا انا ربي راسي تسامح كل شيء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اسكاري هاد السلك مغلك اولا دنيو مدن غينا دا غيمان بداو التاوين غير الكتب اللي ازرينين اللي زمان مادن سعادة بالقبر الجنات شقال ربي إن الله ليس بظلام للعبيد ربي رحيم والله لطيف بعباده فسيكفيكهم الله والسميع العليم. هن ربي يرحم بزاف هن ولا يعد حتى ينغلو مال محمد ما حد يكتب من السرس أسكرت الواجبات منك هن ربي سبحانه وتعالى يستحيل لك إنك ولد تمكن غنك على بدء أغلى عابدني أريد تعذب نغير يقرر تعذب أنا غنسيت تعذب العذاب نيوه كل زمان سعادة بالجهنم ولا يا سيد غولي تاغدا يا سيد ربي أي تأمر الملائكة تسكن ربي ولا غير تأمر بلا ما يعدل الشر غادي توقعون غدوني دارونا الدكة إنما الشر من أنفسكم وإنما الخير من عند الله والسلام عليكم ورحمة الله. كونوا مطمئنين جات اليقين ربي تقيم أيتمات وكان إيمان لجنة إن شاء الله كل رزنتي الجميع هذا غيسك ربي سلجنة نكني ولا الوالدين ولا الأحبابنا ولا كل ميتين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.